السلام عليكم مرة أخرى. بسم الله، نتمنى هاد المرة تكون مزيان. كاين بزاف ديال ال signal الخوت، ما فهمتش انا للاسف. OK، دابا مزيان، طلعوا لي ال message مرة اخرى. السلام عليكم وسمحوا لي وعافاكم من ال départ الا قدرتوا تعاونونا، بزاف ديال ال réaction، بزاف ديال القلوبه، بزاف ديال ال partage، بزاف ديال هادي، خلينا نحاربوا هاد ال signal هذا. السلام عليكم خويا ابراهيم غنيم بارولو. وعليكم السلام اخي انس. السلام عليكم خويا الزوين بو حمرون، الزوين بو حمرون، courage. اي reprise الاولاد. السلام عليكم خويا عز الدين الشعبي، مصطفى صامدي، حليم، سيمو، عيشه، حمزة قسام. لا اختك، انا ايضا احبكم في الله. خويا حمزة حديوة، جواد، حمزة الودادي، حسن ايت به، خليل الزبير، خويا الفن عبد الرحيم، وعليكم السلام. ياسين فخري، وعليكم السلام. تحياتي لك اخي عادل، هذه من انس سنتا، تحياتي لك. يوسف حليم، عبد الرزاق، عادل لوسكي، وفينا صديقي، مرحبا خويا عادل. سعيد سعيد، هدف البايرن ضد باري. بوريم، غندوي على كلشي، راه 20 سنتيمتر، ها هي 20. هذه كاملة كان سابق بها امرابط. راه نعاودو حنا اللقطات، حتى حنا نديرو معاهم ميزان ديال الماء. هاد مديرية التحكيم وهاد العصبة وهاد الجامعه، بالاضافة على راس هاد الشيء اخطاء رئيس نادي الوداد الرياضي تساهم في كل هذا. راه من داك العام وما كيدقدقوا فينا ب les arbitres. بدر الدين، فاقد الشيء لا يعطيه، فقدنا الامل. بدر الدين كبان، انت خويا وعزيز عليا، فاش نفقدوا الامل اخويا؟ علاش؟ احسن مقدمه هذه، زيد خويا فسر ليا علاش غنفقدوا الامل معاك. اخطاء تسييريه، لاعبين ما باغينش يحترموا le statut ديالهم كمحترفين، لاعبين ما باغينش يعرفوا انهم راه لاعبين لهذا اللوغو. حنا خويا بدر الدين كجماهير ما كنقولوش فقدنا الامل. قتلتوني اخويا في هذا الفيسبوك، ضعافيتو، ها واش ما بقاش فيك تخرج العينين؟ السي بدر الدين، انا غنعطيك واحد الحاجة تفكرها. الناس اللي كتعرف الاخ اللي كان في نيجيريا، اخر Super League لعبنا ضد انيمبا، ça marche. كان واحد الدري مبندر، وملي شاف الكاميرا هو يديرها، داير كاسكيت قالبه، كاشكول ديال خوتنا، بوحدو في ال terrain. الدراري بزاف اصاحبي، كندخلوا les groupes، ناري غنلعبوا مع بني ملال برا وغنلعبوا مع الجيش برا. اي صاحبي، واش الشرفة؟ وقتلتونا في الفيسبوك، قتلتونا بالضعف. وعارفين حنا عندنا المشكل مع ال président، président دمر الفرقه. اذا كان بتوصيه من القجع حياته هذيك، ما كانش راه غادي نوضحوا معاه الامور. mais الوداد ما كنتخلاوش عليه، mais الوداد ما كنخليوش بوحدو. بدر الدين كباني، الا بغيتي تبقى عزيز عليا، عمرك جيت تكتب لي الطاقة السلبية هنا، اضطر نخسر البطولة ونبقى نخرج عيني انا. هو صاحبي انت زعيم الاندية في المغرب، ها هو palmarès ديالك. وهذا ال palmarès هذا اخر لقب في 2019، خاصو جوج بطولات وخاصو عصبه، ما عندش شي واحد في المغرب. وتجي نتايا تكتب لي الطاقة السلبية هادي. اللي ضعيف يبعد مني، عطينا اتساع، ما تبقاش شي عندي. هو صاحبي بزاف. إيه ناري إيه oui محمد، قسما بالرب. شوف الخوت، اللي دخل يتهكم عليا انا جاوبوه بالقاصح، ما بقيت غنجاوب حتى واحد. انا هرقاوه ما غنجاوبهمش، عندي شي حاجة في راسي خاصني نوصل لها. اجي نقول لك صاحبي بدر الدين، شتي راسك هادشي. بدر الدين باقي هنا ياك؟ كتب لخوك فالزايد نتايا، راه ماشي كنحتاقرك، حاشا، انت خويا ومحسوب عليا، ولكن خاصني نجبد لك الودين باش تفيق. عطيني فالزايد، عطيني اخويا فالزايد. بوشتا كويزين، مشكل كابو، حتى الجمهور الوداد ولا رطب اكثر من القياس. تبارك الله على السي بوشتا، تبارك الله عليكم. زيدوا زيدوا، زيد زيد، كتبوا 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 كتبوا. كطيحوا بالواك وكطيحوا بالواك وكطيحوا بالواك. كود يا عبد العزيز، مالك معصب صاحبي؟ خويا سوقي هذاك اخويا، خويا دي مساحة ديالي، ما عجبكش الحال تفضل اخويا، سير الله يعاونك. ما كنعرفش نهضر انا برطب. تبارك الله على سي بوشتا. خويا بدر الدين، ما كتبتيش ليا في الزيد، ما كتبتيش ليا في الزيد. غنعطيك واحد ال nostalgie، ال nostalgie 1994. الوداد ارتكبت اخطاء بالمسيرين ديالها ومنحوا بطوله النادي المكناسي اللي كان يلاه طلع من deuxième série. بودوما كان في، كان كاماتشو، كانوا الدريده بالخوت، كان بزاف، حسينه عطي لهم. OK، واش عارف اخويا اش داز على الوداد في 94، 95، 96، 97، 98، 99، 2000، 2001، 2002، 2003، 2004، 2005، 2006؟ رجعنا ببطوله، ça marche. ولكن وسط 94 2005 كانت احداث وكان صبر، او دينا فيها القاب، دينا فيها كؤوس العرش، دينا فيها كاس الكؤوس، كنا حاضرين. هذاك دقوك المجموعة الوطنيه، المجموعة الوطنية زرعوا لكم منخرطين وسط الوداد. الوداد كان عندها جوج رؤساء، السنتيسي وجداهم الله يرحمهم. هذا هو اكبر خطا في هذيك الفتره. بغيتي هضرتي؟ راه العلالي في بودكاست قال لك كون كان واحد النوع ديال الجماهير هكاك. اخويا بوشتا، ما تبقاش تكتب لي الضعف هنا، ما عندي ما ندير بالضعف انا. اللي ضعيف وكيشدوا فيه les pages، اصاحبي راه يشد فيك اي page ديال اي فرقه، يقول لي صاحبي حبس حبس حبس. هادي ال ticket ديال ال finale ديال 2017، انا غنعطيكم كيفاش كنا، راه بديتو كتزرعوا لينا الطاقة السلبيه. هذا سيدي هذا ال finale ديال 2017 بتاريخ 4 نوفمبر 2017، ياك ça marche. هاد الورقة حنا راه الجمهور ديال ال ticket اصاحبي، هادو كلهم des tickets ديال ال terrain، ومازال عندي وحدين اخرين اللي كيقولوا علينا مريقيه وما راه المريقيه، راه ورقة ما كنطلبوهاش. هذه الورقة ديال TP مازامبي، le tout puissant مازامبي، هذه ديال la super coupe، ça marche. هذه بتاريخ سيدي 24 فبراير 2018. اوجه التشابه في الجماهير، ياك هو كيف كان حال جماهير الوداد في 4 نوفمبر 2017 و 24 فبراير 2018، تاريخ نهائي كأس الكؤوس. كنا متطلبين، ما كناش ضعفاء، كنا كنخرجوا عينينا في اي واحد عبر التاريخ. لعب كره، لعب كره. عموتة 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 خسر 7 الماتشات، مشات البطولة على نقطة. اللي ما عارفش من هو الوداد، ترى ما كنهضر لك لا على لعابه، لا على اي تمنى، لا اي تهرى، لا سعد الدريب، لا العسل، لا ال confiture، لا والو. كندوي لك على الواقع. ما هو الوداد؟ مرتونا في الفيسبوك. عثمان المكريني، الكره فتنة، لا خليتي الصاله ولا قمرتي فيها ولا درتي شي حاجة، الكره رياضة. مروان رزقي، الوداد ماتت صافي، غسلت على يدي وانا غاسل عليك يدي ورجلي، سير عطينا اتساع بحالك انت. ضعفاء كتبغيو تعجبوا فراق اخرين باش يقولوا زعما راه عزيز. صاحبي تقدر تحترم جميع الفرق، ولكن تبقى تقول لي تحترمني حيت انا الواقع، حيت انا عضو مؤسس في الجامعة اللي ولا باغي يشتف علينا القجع. اطار ديال الفلاحة، شنو قاري القجع؟ الفلاحة. ويجي ويحط مثلا des consignes باش حتى الوداد دق دق. انا غنمشي نيشان صاحبي، انا ما كنضاربش مع الضباع و les faux comptes. انا عزيز عليا نضارب مع اللي كيحسبوا ريوسهم سبوعه، رئيس جامعه، وزير، رئيس، حاكم بلاد، شي واحد كما يكون في الحق، ماشي بقلة ادب. القجع راه هو اللي خاصو يحترمك. جميع اندية المغرب، انت نادي مؤسس وانت اللي كيعايروك انك لعبتي الرياضة في عهد المستعمر، كلشي لعب الرياضة في عهد المستعمر. محمد بن جلون رحمه الله دافع على حق المغاربة في ممارسة الرياضات داخل ترابهم الوطني المغربي. عدو الاول للوداد هو فوزي القجع، هو بالقشور. ترى ما كنخاف من تا واحد انا، راه والله العظيم وتكتاب شي حاجة في طريق الحق انا الاول نمشي. غتقول لي الحبس، غادي غنقول لك صاحبي الحبس دخلوا ليه الرسل والانبياء وشيوخ ديال الاسلام ومجاهدين ورجال. ما تدخلش الحبس شفار، ما تدخلش الحبس نصاب، ما تدخلش الحبس معدي على شي بنت الناس تغتصبها، ما تدخلش الحبس على شي حاجة هاكاك صافي خيانة الوطن. ما تهضر تدوي مع راسك. ماكم وليتو المغاربة بحال ناري وري. والله ما نجاوب واحد اخويا، خليهم يهضروا. نتوما جاوبوهم عليا. نتلاقاو غدا في ال terrain، واللي عيا سير اخويا تريح. كاين مشكل مع ايت منا، انا غنجبد ليه الدلقوش ديالو اليوم، هو وسعد الدريب والديساوي والعسل ومرشيد وجميع اعضاء المكتب. مالناش كاين مالنا وليتو دايرين بحال هكا؟ مالكم اصاحبي؟ مالكم؟ اش كاين؟ الوداد اكبر من اي لعاب واي رئيس، الوداد اكبر من اي واحد فينا. حنا كجمهور راه ما كنتشرطوش على الوداد، وتصنت مزيان كنجبد لك الوداد. انا اللعابه نمحطهم لك، الرئيس نمغطو لك، مكتب مسير ديال الفاشلين وديال ال démarchage. وداك النهار ملي كتبت statut على كاينين الناس تما كيستغلوا الواك باش يكريو الديور ويكريو الطوموبيلات في المكتب، يديروا ال démarchage داكشي ديالهم، وعلى راسي داك الدباغ المتكبر. نهار شافني في المنصة مرض، مازال غنجي نبل الجنون وغنمرضك انت بعدا الدباغ، انا بسميتك. Application جابت لك، شكون جابت لك؟ تراني ديت عصبات، ترى راه ماشي كنحقروا الناس، ترى لا دا معايا اولاد وضاهو. هو السي الدباغ، سير حيد منك هذاك التبوزيق، وانت لا تستحق هذاك ال poste، باقي دريري صغيور. المرة الجاية منين نتلاقى انا وياك دير فيه عاوتاني ما حملنيش في المنصه. ولكن ملي كيشوف الخانزات والخانزين وصحاب، وانا مخلصها والله، ترى الورقة ماشي انا اللي خلص عليا صاحبي محمد تازي 2500 درهم، ترى غنقلب عليه وغنجبدها لك هنا. مخلص انا وليدات الدباغ داك النهار. سير خنزر في الخانزات اللي كتعطيهم les invitations والخانزين واللي كتعيطوا للناس. الناس كيستغلوا اي واحد كيشجع فرقتهم يزيد يدير يشجع. الناس كتجيب صناع محتوى كتحطهم نتوما بحال هاد ولد الراضي، ما عرفتش دير ليكم، حيت عارفين انا لا جيت تما نبردكم. الوداد كتحتاج الرجال في ال couloir، ما كتحتاجش الرئيس يدخل لل vestiaire. سيروا رجعوا الوداديين ديال بصح، costume جوج ولا ثلاثه، les badges، يوقفوا في ال couloir. نقول حتى على l'arbitre انا حقي. بن عطية اش كان كيدير في مارسيليا؟ راه فيديو محيح على arbitre في ال couloir بالاداب. مالك اش كاين؟ مالكم اش كاين؟ مالك تخرج اللي فين ما يكتب شي دري الخوت نشجعوا الواك ونوقفوا مع الواك يدخلوا ليه مريقي شحال عطاك شحال هادي. وانت سيروا من ديك الهضرة، راه نعاود نقولها، راه قسما بالرب المريقيه الصحاح والله ما تقدر تهضر عليهم. اسماعيل اسماعيل معروف عليك طلاب، ما طلبتش امك انا. امين الركمان ما كاين الصابون خاص امك. زيدو زيد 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 ستفوا لي هنا العروبية يا هرقاوه، انا مخير فيكم والله ما يقدر يدير live ويواجه هكا الناس كومونتيرات. اسماعيل اسماعيل نسالي وغندخل عندك ونوريك الطلاب. الطلاب هو باك، الطلاب هما اللي عندك في فرقتك كيطلبوا التونيات من اللعابه، وملي ما كيعطيهمش لهم كيبداو يكتبوا عليهم، راه التاريخ مسجل. يلا سير الهرقاوي تعبوك، كتشجع فرقه اخرى سير ما تدخلش عندي ال live انا، سير طلب المؤثرين ديالك يديروا لك des lives. انا ما عندناش الحمد لله مؤثرين كيسمسروا في اللعابه وكيتشدوا في الحبس مع حمزة mon bébé. Non non بولو زيدوا يا هرقاوه. انت اخويا قسما بالرب وبغيتي تكون قوي سير صلي في الوقت وكون على طهارة وتريني ليا، والله ما يغلبك شي واحد. راه المخير يطرطا تيعي ويكتب لك هنا commentaire، لو وقفتي عليه في الزنقة يبول. اجا السي الدباغ اش كدير انت في بن جلون اللي كتشوف والدين كيديروا الفوضى؟ هذا هو الدور ديالك، كتشوف والدين كيديروا الفوضى باغيين ولادهم يلعبوا، حبس ليا بنادم، اش كدير انت تما؟ ملي تشوف لعابه في المدرسة وخاص الغربال وغنولي نحضر الماتشات، واي لعاب غنشم فيه انه كيشجع شي فرقه اخرى وكيلعب عندنا، اقسم بالرب لا بقى في هذاك بن جلون. والرئيس تسير كيخدموا لك دياسك ديال فراقي اخرين تم. يلا قعد، انا راه قسما بالرب راه اول واحد نجي عندكم لبن جلون، والله تنجي نهضر معاكم وغنديرها. اش كاين؟ كتقفقفوا علينا اللعابه. كونوا رجاله وديروا la réaction. والسي عايش منا سير خلص اللعابه كاملين، ماشي الزماكريه والدراري المغرب، لا، وماشي يلعب معايا بالخلاص. mais انا خاصني نزمني الدلقوش ديالو، نقول ياك خلص، ياك لعب لعب ولا نجري على والديك. مناش كاين ماكم الضعفاء. واش بغيتي انت ديما دير القاب؟ سنة الحياه، مقدمه ابن خلدون، كاين تطور وكاين الرجوع وكاين اعاده الحياه. هذه هي الحياه. عمرك سولتي راسك انت علاش دخلوها المسؤولين ديال الدار البيضاء للحبس؟ راه المدن كلها فيها المختلسين والشفاره، المغرب كله شفافير تقريبا، بدليل ان بلادي كيتعطاو الملايير ديال الدراهم، كيضربوا الاراضي وكيجي حتى تقول جوج كلمات يقول لك الحبس. حتى الحبس سير دي ليه مسؤول اللي ضرب الملايير. انا راه ما ديت والو. يلا اللهم امنع الخوف عن قلبي. الله يرحم المهدي حديد. الفرقة ما فيهاش وداديين حرب. السلام عليكم. علاش كتقتلوا ولاد المدرسة؟ كنقولوا اسماء، تبدر الشوق، الريحاني، محتو، ولد العلالي، عفاري ولا العافوري. حتى الدراري علاش كيلعبوها تما؟ تطلع ليا بنادم يتحرد ويتقاتل. مخدرات وما دير. حتى الكورة عفطنا عليك 10 سنين، هايا راه جات من وراك الجيش وغتلعب finale. سير بقى مقابلني، كتشجع الراجل خاصك تمرق معايا، انا ما تجيش تهضر معايا. ها الجيش من وراك لاعبين finale، بقى مقابل ولد الراضي. مام هادو ماشي بوف، هادو زيد على ديال 2002 البطولات كاع ما نحسبهم لك. هاو انور محترم، وزازي هرب ليه، ودادي انا وما يهربش ليا، وماشي هرقاوي في حالك. حسام ابرز ما جاء في مقدمه بن خلدون والعصبية. العصبية افضل اخويا من فهمتي من الحيس. جياني صوتك والله ما مسموع، والله تمسموع ملي كتدخل انت بحالك وكتسينيالي مسموع، وغيبقى مسموع. وهذا الصوت هنا غيبقى واحد ليكم وغيدوز لل stream في اليوتيوب. صافي غنمرضك، ترى ما ندي والو نسطيك انا. تقول اول هذا ما كيساليش، ما ندي والو ياك، والله تنسطيك. نقول لك انا الوداد اخويا رضوان، الا قلتي لهم فافا فافا اللي في الزمامره راه احسن من بانياكو ياك، اش كان اش دار والشرفه. تا بلاتي بعدا تا الناس اللي طلعوا من الوداد من 2015 راه جاو ناس اصباح يجلس في ال banc de touche، حسوني يجلس في ال banc de touche ومترجم مشاو prêté. الكرتي شوية كان مع les piliers، راه ناس جات جلسات، راه خاصك تصبر. يا ونستون تون ولا طون ولا ما عرفت كبير وهبيل، ما جيش نخطب اختك، يلا زيدو، والله ما جاي نخطب اختك باش تقول يا كبير وهبيل. يلا كتبقاو تقلبوا على الدلقيم حتى كيدلقمكم بنادم يا هرقاوه محلقم. وما اخويا السيمو ما عندهمش بحالي شي الفراقي المغرب، وبكل تواضيع ديال بن ابراهيم الله يرحمه grand ودادي تا هو. والله قسما بالرب نجلسهم مناظرة ياك وتا كلشي يسكت، راه غيلقاوني كنعرف فراقيهم اكثر من نمومه. راه كاين اللي يلاه بان. تخممش اخويا السيمو، انا ودادي ماشي احسن من شي وداديين، non حاشا. ما قسما بالرب قسما بالله من تصرت البنادم في الواك وفي الكورة. الله يرضي عليك خويا مهدي، راه كيجي كيقولك صوتك ما مسموع، كيجيو يسمعوا هنا، كيسمعوا ويكتب لك كيتستحمل. انا ما نستحملش ندخل live ونشوف لوغو ديال شي فرقه اخرى وما نبقاش، لا ما نقدرش. mais انت تقدر. بن عبيد عسكري ان شاء الله يرجع عندك يا صاحبي. دوزت انا بونو والزكي وعزمي عزمي عزمي، تقول يا بن عبيد تاش من بن عبيد تتقول هذاك. كاين الزميط زيد دي عندك، ولا ما تخممش رضوان، نتلاقاو غدا ان شاء الله. صافي دابا برا ولداخل. هاد الناس هادو كتدخل شي groupe ديال الوداديين وصافي وناري والرب العالي. اقسم لكم بالرب يكون عشت معانا 1994 حتى 2005 2006 تيهرب لك. واحد كاتب لي عاود لينا على الايام كنتي كتعاني. تاريخ هذاك، mais راه وصلتي ليه باندماج، راه ماشي بوحدك. راه كيقول لكم بنادم اندماج كتكعاو، هاي ها وصلت مرحبا باش بوحدك، لا بشركه اونا. وهذاك الاندماج كان جا الوداد هو الاول، راه بن شلتوف باقي حي ورفضو وخداتو الرجاء عادي. علاش ملي كيقول لك الانسان اندماج كتكعى؟ مع جمعية الحليب ال centrale laitière، يلا زيد انت جي تنافس معايا بوحدك. خرجت فيا انا عينك، انا حاضي في 79، وباش ما تصور من عندي والو. العام اللي زدت فيه انا عام غريب في الدنيا. الاتحاد السوفيتي كان رئيس بريجنيف، والله يا الهرقاوي ما تعرف هذا ال président. دخلوا لافغانستان، الثورة في ايران، نايضه الحرب، انا فاش زايد انا. والعام اللي زيد فيه انا ديت بطوله وكاس العرش، بديت يلا زيد اش باغي. انا راه مع بديت خديت لقبين مع الوداد، يلا قلت بسم الله. عشت شي ما يزيد على 25 ولا 26 لقبه بوحدي مع الواك، اقسم لك بالرب ما تقدر تطلع عليا. نحترمك كجمهور، نحترم جماهير المغرب، ولكن قسما بالله ما تسناني نتكلبلق باش نولي عزيز عليك. انا خصم شريف، كنفضل انني نكون خصم شريف وما نكونش لحاس. انا راه ما تسنيش 40 عام ولا 30 ولا 80 باش ندي بطوله ولا لا. انا كل عشرية هاي انت اخويا بطوله في 48 وفي 49، العشريه ديال الربعينات. انا راه الربعينات حققت رباعية. راه الصحافة ديالنا فيها الاغبياء، ما كيعرفوش يهضروا على les palmarès. العشريه ديال الخمسينات، واحد بطوله، جوج 55 و57، أربعة في الخمسينات، في الستينات 66 69 جوج، في السبعينات 76 77 78، السبعينات، في الثمانينات 86، في التسعينات 90 و 91 و 93. اش باغي تجي تهضر معايا انا؟ واحد كان نبض الكره كاتب لي حك حجبانك. انت شو الرجالة مع من عايشين حنا؟ هادو راه هما الانواع اللي غادي يبداو يصفقوا اليهود كيما بداو كيصفقوا شي كلاب. انا راجع لكم ال live الجاي خوص في ال saison. انا راه زدت مع الوداد عندي لقب، زدت مع احسن finale ديال كاس العرش، باقي بفارس الله يرحمه حي، قلاوه الله يرحمه، قيامه ديال اللعابه عسيله. ما جيت انت غتخرج فيا انا عينك. ها انا والله تا غنهضر على الوافي خويا، والله حتى داك الوافي راه خاصو يريح. ترى عباد الله دات بطوله سال العام الصيف وما باقي اللاعبين المؤجلات. ايوب اياط بديتو البكا بكري. لا ما كنبكيوش اصاحبي، حنا ما كنبكيوش وما كنديروش الصينية. 84 لا خويا رضوان ما كاينش، كاين كاس العرش في 81، كاين بطوله في 86، كاين كاس العرش في 89، القاب الثمانينات هادو. وكاين سيدي كاس العرب، وكاين super arabe. super arabe راه ما عند حتى واحد. كاس الله على فال، كاس محمد الخامس ما عند حتى واحد، كاس الكؤوس الافريقية ما عند حتى واحد. علاش انا غتجي تخرج في عينك؟ ما نتواضعش معاك انا. ترى فراقي كيماركيو بيوت علينا كيفرحوا كيديروهم جداريات. سير اصاحبي زيد، انا غنواصل plus titré. المتصهينين اخويا بوجدع، الكلاب ديال اليهود. كاين من حقك تكون كلب ديال اليهود، ولكن ماشي من حقك تبدا تنبح علينا. خوتنا خوتك تا اليهود لعنهم الله في القرآن الكريم. اليهود خانوا سيدنا سليمان عليه السلام، خانوا أباهم إسحاق، خانوا أباهم يعقوب عليه السلام، خانوا الرسل، خانوا موسى قال لي سير تجاهد انت بوحدك، نحن هنا قاعدون. سيدنا سليمان دار لهم مملكة وخانوه. علاش غتجي تقول لي أنا خوتي اليهود أنا اللي داير فيهم خير في المغرب؟ نهار كان كيشويهم هتلر في الهولوكوست، ياك حنا قلنا لهم لا، ما نسلموكمش. داروا هزوا اللعاقه ومشاو للكيان الصهيوني. اش كانوا كيديروا هنا؟ راه كانوا كياكلوا الطرش في المدينة القديمه. راه هاد المدينة هنا، المدينة اللي ريبتوا اثار ديال الدولة وريبتوا مرجعية لعباد الله بلا رحمه ولا شفقه. وتجي تقول لي انت مسؤول، المسؤول اللي ما انا ساكن في منير رشيد، الله يرحمك الحسن الثاني حول الناس من الكاريه تبنى لهم. وقسما بالرب الخوت نقول لكم الطريق دابا بلاتي الخوت، هاد الطريقة ديال الدار شحال كنا كنخلصوا كل شهر؟ اعطيني اخويا شي montant هنايا. راه الحسن الثاني تجلس تتعيا والله تترحم عليه. يلا عطيوني الخوت، قول مثلا هنا في مولاي رشيد ملي حولوا الناس OK خانوا عهد الله اليهود، ترى يمشي بنادم يقرا سورة البقرة يجي انا هركاوه سنان مسخين ولا انا يهودي، ترى خاصك تحاكم. راه كاين فصل في القانون الجنائي لزعزعه المسلمين وهذه ياك خاصك تعاقب. وانا قسما بالله يدور حدايا شي يهودي بدا تنسلم باق وحده باركه واحد مسخه القهوة ما عرفتش دايرة فيديو جنسي قلة الادب، وتا هي كتكتب لينا الكاتبة نيكول الغريسي. تي سيري تي ونيكول اللي كتقول لك ارضكم سيري الله يعطي لامك العذاب انت وياها وانت وداك بن غفير. يلا ها هما دابا الهضرة اللي قلت لك النار، الكيان المخروم ما عندوش جوج جنسيات. الموثقين ديال المغرب قال لك باغيين يسينيو باش يعطيو الجنسية المليون يهودي. اللهم ان هذا لمنكر. اسمع انا مخير في هاد البلاد. برافو ايوب، 200 درهم كانوا كيخلصوا الناس في الشهر في ال CH، دار ماشي appartement، ماشي appartement، لا دار كان فيها السفلي فقط، وبنينا حنا اللي بقى. ايوا شنو هي 200 درهم؟ علي الزروري وانت ترجع الموضوع وانت ما سوقكش، سير حيد، ما سوقكش فيا. علي الزروري سير بعد مني، يا دور بحالاتك، ما خدامش عند باك انا باش تقول لي خليك في الوداد. هاد المواضيع اهم من الوداد، هذا دينك. علي الزروري سير بحالاتك، ما عمرك جيت تكتب لي هنايا، لا دور الدين قبل الوداد، دافع على الدراوش في سبيل الله قبل الكورة. سير عندك التهرقاويس، ما تحكمش فيا انا، ما خدمتش عند باك انا. اليهود كيديروا طقوس ديال الغرق فرعون والبوليس واقف عليهم، الشرطة. هاد الشرطة لا مشينا حنا درنا صلاة الجماعة في الشاطئ ياك والله تيجمعونا، ولكن قسما بالله ما نطلع عليهم انا، عارف قانون نقول حيد على يدك. المغرب بلد مسلم. شو داك رجاوي داك الجانيس اللي قبيلة ياك لا يحد drapeau ديال اسرائيل ودير حدا قلب، راه قلت لكم، راه قلت لك انت بالعادة النوع ديالك ماشي كاملين، انت هرقاوي حتى طلعتي من الماء، كلب ديال اليهود. نبض الكره ها هو قلب المحتوى، ماشي في داركم انا، انت اللي قلتي لي قبيلة حك حاجبك، سير دافع امك كون مرضي معاها. يلا سيروا يا الكلاب، يا كلاب اليهود، كي راه في السلسلة غيشحطوكم كاملين، نهار يتمكنوا من الامر غيحرقوكم كل يدافع امو. السامية، نحن السامون ماشي هما، سير قرا التاريخ. كيديروا طقوس ديال غار صاحبي فرعون راه في البحر الاحمر، ديهم ليه البحر المحيط الاطلسي. احترموا الدولة والدستور ديالها، وانا احتج اعلى السلطة في البلاد على الافعال. هذه بلد المسلمين. هذا واحد numbers one. واش كتقلب على الحبس؟ الكلب، الكلب هو باك، والحبس ما عندش باك سوارتو، والحبس اللي دخلتي ليه راجل راك راجل. يلا سير سيروا يا العروبية يا هرقاوه يا كلاب اليهود، الله يبعدنا علينا وعليكم. الدين اولا واخرا. ولا غتقول لي قلبتي الموضوع، الوداد ماشي ضعيف، الوداد منافس وعمرو يكون ضعيف. عندك واحد 1000 ريال ديال بوفا سير كميها، سيروا يا العروبية، سيروا يا هرقاوه. هذاك راه طلع عطاو لمو المعيور، هذاك اللي لاح داك الجانيس. انت شي انت والله كنعرف شي رجاويين والله تا رجال عليك يؤمنون تما بالقضية، mais انت بحالك خاص الرجاويين يديروا لك بو، يقولك سير ما كتشرفناش لانك تساند اسرائيل، تساند خروطو. اسرائيل راه هو سيدنا يعقوب عليه السلام، تساند الكيان المخروم. ولا تخاطب الجاهلين. مكارم الرعاوين، اي واحد في ميكرو قال اليهود خوتو. هو اللي خاصو يتحاكم. كاين فصل راه عندي، راه غدا غادي نجبدو، راه عندي القانون الجنائي تاع والله حتى غنجبد لك هذا الفصل. وليتو نتوما باغيين تخرجوا فينا الغولة. لا سيدي، ما تعطيوش الجنسية لليهود، تعطيو الجنسيه. راه دوك الطقوس راه كيجيبوا لكم معادن وكيلوحوها، والغد غدوز شي عامين غيقول لك راه كاين التراث ديالنا تما، راه كيقولوا المصرية الاهرامات ديالنا. انا عدو اليهود، انا اكره اليهود، خائنين كيعايروا الرسول ديالي محمد صلى الله عليه وسلم. عندي فيديوهات وكيقتلوا خوتي في سوريا، في العراق، في فلسطين. السبب الحرب العالمية المغرب، هما اللي حرشوا علينا اسبانيا وفرنسا للتدخل. تسير تقرا التاريخ اخوتي، هما مسلمين. الاسلام غتجي تقول لي كاينين فلسطينيين في اوروبا والامريكان ما كيهتموش، تا هما كيلاب. ربي دار الاصناف ودار الطرق، كل واحد كيتبع طريقه. انا اعبر عن احتجاجي لاعلى سلطة في البلاد واطالب بالتدخل في هذه البساله هذه. وايضا وزير العدل، ما تجبدوش الناس سمياتهم، جبدوا بالصفة ديالو وزير العدل. من انت حتى تتطاول على القران؟ والامام مسلم كتقول لي هذاك الامام مسلم، انت داك راه سيدك، انت داك راه قاري عليك، انتم احترموا شوية. الى اعلى سلطة في البلاد، حكومتك حقراتنا في هذه البلاد ودارت لنا الغلاء وريبت العباد الله وكل شيء. وأنا كمواطن مغربي أطالب الملك بالتدخل في هذه الأمور، لأنها غتخلق لنا الفتن. ودستور المملكة المغربية هو دستور إسلامي، ما يجي تم السخ يخرج فينا عينيه. المغرب حروه المغاربة مسلمين. أعطيني واحد كان في شي ديانة أخرى كيجاهد في المغرب، ما كاينش. كتلقى المسلمين هما الأولين. وعلاش غتجيو من وراء زمن وتخرجوا فينا عينيكم؟ صحفيات متسخات، سكيريات، مسخات، كتبوسطيو les pages ديالهم وكيسوقوا لينا تيهوديت. راه والله عاير ليا شي واحد الرسول الكريم ديالي فوجيه تنضرب مو تينقز بالرب. وداك اليهودي اللي في مراكش كيقول لكم داك غليط، ما كنت كنتمنى نكون تم. لما نضلق امك اخويا دفل عليا ونوصل معاك، ماشي نوصل معاك الله. هاي دولة المغرب هذه، هزيتو فلوسكم ودردكتو وحنا حميناكم. اناس ميلانو واش شارف، ما جايش نخطب اختك ولا تزوجت بختك على سنة الله ورسوله. غتقول لك غصبا، غتقول لك لا والله ما شارف، حتى هو الشارف. يلا دور. انا احتج وانا اطالب بالعزة والكرامة، وانا اطالب باعادة الحق للناس، وانا اطالب باللي ريبتي لهم سيرهم عطاهم ديور. وحق الرب الى مولاي رشيد كامل خلص 200 درهم في الشهر. منير وحمان ودادي يهودي، سير تعلم تكتب يا ولد العروبية، راه لا سميتك لا يهودي ما كاتبش مو قدام يا ولد المسخه. اليهود قتلت الانبياء ومكاريب. علي الزروري درتي فيها اليوم مفتي الديار المصرية صاحبي، راه الدولة على التسير بحالاتك صاحبي. سير الحس للدولة، ما كنلحس لتا واحد. انا كنعرف القران. الدولة اش دارت لك انت؟ سير علي الزروري، سير بحالاتك. لا كنتي تتكليب سير يديروا لك سنيسله. الدولة راه دايرة لك ماطيشه ب 8 دراهم. انت شكون انت باش يسمعك الملك؟ راك غير livreur. الحمد لله حلال غتعيش. برافو عليك خويا جوف، غتعيشوا تحت الصباط يا الكيادر. بلاكي سوان، انت تطالب بماكينه الصابون، انا اطالب باختك حلالا. ولا كانوا عندك حتى جوج ناخذهم عندي فين نسكنهم حلالا طيبا. نيو حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وانا عدو لليهود. وتعير لي الرسول صلى الله عليه وسلم ديالي في وجهي انضلق امك، واخا تكون انت هو وزير الدفاع. كيادر غنرجعوا للدباغ. صاحبي الوداد راه ماشي ديالك. واحد كاتب لي راك غتمشي للحبس، تسير. انت سير، غنقول لك قداش لقيتيني تبت، كون لقيتيني باقي كون فرقعتك دابا. تلحبس عندكم سوارت وصاحبي. ناري على الشعب كي ولا الحبس ينادي، والتسير الحبس اللي دخلنا لي على هذا الشيء راه يحصل لنا الشرف والكيادر والمسخين كلاب اليهود، كلاب اليهود كتنبحوا، بقاو تنبحوا نهار يتمكنوا وما غيمكنهمش ربي غيدفلوا عليكم. بحال هكا كنعرف انا اليهود مزيان، عاش كنعرفهم في المدينة القديمة، كنا كنصرفقوهم وكيخونوا لهم الشويشيات، يا المدلولين يا القوادين يا الكلاب. جاي تا هو داك الدكتور لا فايد، لا ما تشريوش، تا سير احترم، تا سير حيد هذاك الزغب اللي في ودنك يا الهرقاوي، سير حيد هذاك الزغب اللي في نيفك. الدكتور لا فايد، تا قلة الادب انت ولا تشرف ولاد سعيد، انت كقبائل مجاهدة مدافعه عن الدين. مجموعة من الرعاع يتكلمون في القرآن ويسبون الصحابة ويسبون علماء الدين ويسبون الدعاة ديال دابا. علاش اش داروا لكم اصاحبي؟ اش داروا لكم الدعاة؟ ما الدولة ما العام ما زادوا عليك في بصلة، ما زادوا عليك في مازوط 15 درهم. تا رئيس الحكومة اش كدير؟ يلاه الكسابة طلقوا داك رئيس حكومة يحرض على غلاء الأسعار وعلى الرفع من أثمنة الأضاحي أمام الملأ. وزيرة المالية كتقولنا لا زدناكم الصاليرات. تيش زدتي ما زدتو والو، كتكرفسوا على الناس. حكومة فاشلة وما خاص ينتخب عليكم حتى واحد لا كانت فيهم النفس الانتخابات الجاية. وحق الرب انا قسما بالله ما نصوت على واحد، والله ما نصوت على شي واحد، حيت كتمكنوا كتبداو تطحنوا في الدراوش. عباد الله كتريبوا لهم وتلوحوا لهم في الزنقة، فين غيمشيو؟ لا بغينا نديرو، حتى اش غدير؟ غدير عطي الناس ابن، عطي الناس يستافدوا، عاد ريب لهم. الله يرحمك الحسن الثاني، وكيشكروك الناس واخا حقهم هذا. الناس ديال مولاي رشيد كيشكروك انت في القبر، كيشكروك على انك عطيتيهم بقعة ارضية فيها السفلي مبني ب 200 درهم في الشهر، واخا داك حق عباد الله. عاش المغاربة الرجال، ولا عاش الكانيبال، ولا عاش الكلاب، ولا عاش القوادين، ولا عاش اللحاسين، ولا عاش العبيد. يا العبيد يتطاولون على البخاري وابن باز وابن تيمية. ابن تيمية هاد المسخين كلهم اللي كيدويو دابا، نقول لهم المخير يمشي عند شي ملك ديال شي دولة ويقول له أنت ظالم. ابن تيمية يا رعاع وقف على الملك غازان، ملك غازان حفيد جنكيز خان وابن هولاكو، الراس كيحيدوا لك بزيزوار. وقف عليه وقال لي أنت ظالم، واخا انت مسلم ولكن ما فعلته ما داروش لا جدك لا باك. ويقول لهم غازان شكون هذا؟ قال لي هذا الشيخ ابن تيمية. ويقول لي ادعي معايا، وكيدعي ليه والاخر كيقول امين. شو على الزمن كيدير وشو دابا بنادم كيتفتف. انت صاحبي رئيس وزير ملك حاكم سلطان، ياك كل شيء غيوقف يتحاكم امام الله. اذا شكون اللي خاصنا نخافوا منه؟ الذي سوف يحاكم ام الذي سوف يحاكم؟ للاسف وانا قسما بالله يا مهما حييت، يا قسما بالرب يا تنطيح راسي الله تعالى. شي واحد اخر كيما يكون كيف ما يكون كيف ما يكون، والله ما نخاف منه. حسن الهديجي، المهم الا كنتي غتخسر شي ماكينة خذ LG، ياك غناخذ اختك، ودائما على سنة الله ورسوله. ولينا عايشين مع القواويل، سمحوا لي على الكلمة، ولينا عايشين مع المسخين الشميت، بلاد دوزات مجاهدين مرابطين وموحدين والطاسيين مرينيين. السيدة الحرة كانت امراة في تطوان، حاكمه تطوان، وكتهز السيف وكتدقدق ليا في البشرية. خروطو دابا رجالو للاسف. والله ما نكونوا بحالكم بالرب. انا من مدرسه محمد صلى الله عليه وسلم، بسم الله. ومحمد صلى الله عليه وسلم هو رسولي وسيدي وقائدي وشفيعي صلى الله عليه وسلم. منير الحدادي، غدا غتبات في العنبر جيم، غتبات فيه اختك امك. بسم الله. حيت الامهات كيولدوا الرجال. ابن تيمية راه تسمى على جداه، عائلة ديال العلماء تسمات على امراة حيت رجال. ولكن نتوما دابا كيولدوكم، هذا هو الزمان ديال مساخيط الوالدين اللي غديو والديكم لدار العجزة يا مساخيط الوالدين. بسم الله. يا ربي تعطيني القوة مع هاد المسخين. لنعود الى الوداد. با الدباخ، انت باقي صغيور على داك ال poste وما كتعرفش ت recruter اللعابه، وما كتحترمش الناس بن جلون، وكيصحاب لك راسك انا غادي نجي لبن جلون وغنجي ندوي معاك انت بالضبط. الدباخ وجد لي راسك، غندوي معاك بالادب. غنقول لك الوالدين ديال هنا اللي كتعرف وكيبغيو يلعبوا ولادهم صحة، غنفرشك انت وياهم. السي العسل، داك التنقاز اللي درتي في فاس وات ماشي من شيم مكتب الوداد. مكتب الوداد فيه الاحترام وفيه الادب، وتا كان شي تجاوز كتمشي لمسائل ادارية، داكشي ديال البراهش خليهم في ديوركم. الدريب غنجي لك ملي غنجبد القجع. السي يتمناو جميع المسؤولين ديال الوداد وهاد الدريب وهذا. كتعرفوا واحد ال projet سميتو Evoc Sport، نتوما عارفين اكثر مني على انه projet ديال الوداد واقترحوا بنهيمه ملي كان في l'OCP، ياك؟ علاش سكتوا كاملين وتم تحويل ال projet لجميع الاندية الوطنية؟ جوج، انت سعد الدريب، حسابات الوداد ما خصش يشوفها القجع، لا انت لا رئيس الفرقة. والشركة اللي باغيين ديروا بطريقتكم اخواني المنخرطين، non راه غيقول لي شي واحد، نقول لي ربط الاحداث، نعاود نرجع لك. علاش تشدوا المسؤولين ديال الدار البيضاء بوحدهم ديال الرجاء والوداد؟ الرجاويين عندهم مجال كيدافعوا على ديالهم. انا ماشي كندافع على سعيد الناصري، انا كندافع على المصداقية. مدرسه الامام الشافعي الدروه الفريخ طار. دابا انت داير مدرسه الامام الشافعي وكتقول بنادم الفريخ، ترى الفريخ راه باقي هنا. سير انت اللي طار عندك في الدروه، سير سير هضر على حقك في الدروه يا هرقاوه ومدرسة. سير الدروه هضر على حقك، ما تجيش انا تبغي زعما الفريخه او هنا. نمض الكره. دابا نرجعوا للطليعه. تسير طلع على امك، ما عندكش النفس من قبيلة وانا كنسب لك امك وتلاصق هنا. اذا انت تمك تصيفطها يا خويا لسميتو ايمن حبيب بيس، هذاك تمشي ليه امك وتمشي ليه اختك وليدها ايمن حبيب بيس. ما عندكش انت سوارت والعروبي يا هرقاوه. الدباغ ما بغاش يعطيك ماكينة الصابون، انا نشريها ليه وهو عارف اني ماشي انا اللي طلبتها. يلا سيروا. الناطق الرسمي قال لهم كاين تحسن في الاداء. هذاك ولد مكناس خاصو يمشي يدير ناطق رسمي النادي المكناسي، وما كيعرفش الوداد وبزاف عليه الوداد. قتلتونا بيوت ليش الصدور. سيرا فون توماس بعد منا. انا بقيت غنحترم حتى واحد في المكتب ديال الوداد. واحد كاتب لي سبك بوش تا خويا عادل، الاخر داخل كاتب عادل سبك بن عبيد. شو تا تهرقاويت وليد منين كتقدى هاد الطرطامه؟ هذاك الطرطامه كتقدى امك واختك. علي الزروري هرب ليا مع كمامر بحالك انت، ماشي مع هرقاوه تتكل. يلا سير بحالاتك. نرجعوا للوداد. والله تندوز بكم الوقت برا، لا ما كاينش ال bloc خليهم. مدرسه الامام نعيط لك على مدير المدرسة الحمراء ديال ال bloc، عطية والشرفه اللي في الوداد، المكتب الفاشلين. نتوما كاملين فاشلين. واحد كاتب لي ولد الراضي لا يحلى. ولد الراضي ضارب عليك واحد عدد ديال السجدات والركعات، والله ما نقولهم باش يبقى حاسبهم لي الله. ما كنلوحوش لا الحمد لله. لا كنتي كتلوح لها حتى واختك لا. واحد هشام ايتمنى والله لا ديتي ماكينة الصابون زعما. هادو راه اغلبية كيكونوا رجاويين كيجيو زعما باش صاحبي جيت تناقش معايا ب compte ديالك. عبدواك كتعاير الوالدين والاخوة بزاف، ما سوقكش اخويا اللي غيجي يطلطل عليا. اونلي ايس فاغ شيباني وتيتقرقب. انت غندير لك شكاية اجي حتى كترطى اونلي ايس فار اجي نعذبك واحد الشويه. طلعت عندي وليدي only ايصفار 1958 شيباني وكيتقرقب. اولا شيباني ما جايش نخطب اختك، ثانيا كيتقرقب غدا غتلقاها في المحكمة وديال الرباطه. يلا دور غنشوفوا شكون اللي كيتقرقب، راه نحاميكم هرقاوه. انا زيد ما جبدتكش، انا ما كنهضر على les FAR، ما كنهضر على رجا، ما كنهضر على حتى واحد، كنهضر على فرقتي ياك. حمزة ساليموفيتش خويا سبك يحيى فرناندو مزيان حتى شوية الشلع. تحية ليك من درب الطاليان. يا سلام، درب الثقافة هذاك ودرب الانجليز للاسف والله، خلينا والله العظيم. المهم غنرجعوا للوداد وغنرجعوا لمكتبه الوداد. انتم كلكم فاشلون وقسما بالرب ياك، قسما بالله، واخا يكونوا الالقاب خاصكم كلكم تمشيو بحالاتكم. الوداد خاص يسيروا وداديين رجال وكاينين، ما غنبقاش نقول الاسماء حيت بنادم كتقول سميتو كيقول لك كيتملق ليا، انت سير اصاحبي نتملق لك حتى هو. اسماء الوداديين فينكم؟ الاغنياء اين انتم؟ علاش مسوخرين اللور؟ علاش؟ فرق اخرى راه كاينين اشخاص كيوقفوا تما، نتوما فينكم؟ les milliardaires الوداديين. السي الزروري خليهم، ما تبداش دير ليا محامي، سير بحالاتك اللي غيسب ليا امي faux compte محكمة compte ديال بصح، غنشد تصويرتو وغتبقى عندي في جيبي نهار نلقى نتقب مو العينين. سير انت بحالاتك من داك التكلبين. الخوت الصوت مزيان كيتقطع، تقاد دابا الصوت، غادي نسكتو واحد شوية نشربوا الماء باش يتقاد. وسمحوا لي الله يرحم باكم الا غوت اليوم مع بنادم. الحمد لله تنطاول لك البشرية هنايا. انا ترى قلت لك المخير faux compte، راه تشد تصويرته وتوقف عليه بدا يتلفك، راه طلعت ليا مع جوج كتوقف عليك كتقول لي تا هو هذا ياك، وكتجبد لي يا خويا لا طالعه والضحك نطرش امك انا. ها لا خويا ياسين، الحلول اللي خاصها دار، الحلول اللي خاصها دار اولا كتبدا من عند الرئيس. رئيس الوداد سير بعد على ال vestiaire، تسير بعد منه صاحبي. هادشي علاش جبتي مدرب منبطح، هادشي علاش ما بغي عموتة راه ما غتدخلش. سير اخويا بعد عن ال vestiaire وعطينا اتساع. سير هو الرئيس تبرهيش هذاك، غنهضر معاك هضره الزنقة. علاش كتدخل ال vestiaire؟ تسير راه كت déconcentrer اللعابه وكتفضل شي على شي. ما كنفضلوش شي على شي. انا راه قسما بالله شحال من واحد بغى يخلوضني مع وداديين، قالوا عادل شو هذا خويا، كل واحد سوق ويهضر كيف ما بغى. لا هذا كيجبدوا لينا الصداع مع الفراقي، تا كيجبدوا لك الصداع مع الفراده ولا راه داوي الفراقي، راه كيسبوا لينا العروق. الو ولد الرادي شو هذا سير اصاحبي، سير بعدوا من الوداديين. ما كنحاربش الوداديين وما كنحارب حتى واحد اخر، mais انا والله ما ندوي على شي ودادي كيدير فيديو من اي دولة، تخليهم بصحتهم. تمنى راسك نيري. علاش كيبان شي واحد كتبغيو تحاربوه؟ انا ما نحارب حتى واحد حيت انا ظلمتوني وداديين وصبرت، والله ما نظلم ودادي بحالي. اللي بغى يقول شي حاجة خليه يهضر، يشحطوا ليا البشرية. الحلول خويا ياسين، اولا الرئيس يمنع من ال vestiaire، واخا نطلب تدخل ال groupe انا يوقفوا ليه صافي. سير بحالاتك، نعمر فيه انا، سير بحالاتك. جوج، مراقبة ال vestiaire ديال الوداد ماشي في الماتش، في التدريب. حتى السي الدباغ علاش ما توقفش دير السلطة ديالك؟ اش كدير حتى هنا؟ علاش انت ما باغيش تخدم؟ اجي انت لا انت يلاه الوالدين كتبدا تصفق لهم، كتوجد انتخابات الايت منا ياك. والله لا نجحت يا وليدي ايت منا في كازا، انا نسبق لك. تجيب لنا اللعابه فئات صغرى من بركان، شي من رباط، شي من مدن اخرى، مرحبا OK. غير الاسبقيه الوداديين، الاسبقيه للفقراء اللي ما عندهمش. هذا هو الحل باش نطلعوا شوية ال ADN ديال مدرسه الوداد يوصل لل seniors. نبيل طاوسي ماشي وقت الاستقالات والجماعة عام استثنائي، هادشي اللي باغي القجع باش يبلبل عليك ويعيط القجع اللعابه ديال الوداد ça marche، ويقول لهم سيروا دعيو الواك، يطيح لك الميزانية ويطيح لك العاقه ويقول لك انت راه كاينه شركة باغا تشري الاسهم. لا، والله ما يدوز عليا. انا راه واخا يكون ماشي وزير المالية هو اللي كيطبع الفلوس في دار السكه، غيبقى عندي اطار ديال الفلاحه. الحل، الكلمة، الودادين خاصهم يكونوا على كلمة واحده، وماشي كندير حمله باش نمشيو لل terrain. راكم ملي كتبدا تكتب وكتقول الناس سيروا لل terrain راه كطيح بالوداد. ال terrain كيعرفوا كل واحد ودادي راجل فين كاين. والوداد الجمهور ديالها راه ماشي دوار ولا، مع تحياتي للدواور كاملين. راه لاعبين اليوم جيو لل terrain، لا صاحبي non. اللي عنده الصوت الخوت كيقطعوا هادي، خرج وعاود دخل غيتقاد الصوت. الوداد مستهدف من نهار دخل اي واحد اللي بغى يدخل سعيد والمسيرين ديال الدار البيضاء استهدافا لمدينة الدار البيضاء. اعيد واكرر، كاينين مختلسين وشفافير في المدن كاملين. علاش تم التركيز على الدار البيضاء؟ لقبرها. وانت خويا الرجاوي اللي جاي هنا كتسبني، تربحتي دابا صما ياك. انا في المرتبة 13 افريقيا وانت في 17، يعني لا جات اي منافسه افريقية غيشارك فيها الجيش وبركانو من الاولين، وتبقى جيت تعايرني هنا. شتي ما تعيقش، ما انا والله ما نتكلبل لك، راك مستهدف معايا. سعيد نصيري باقي ما محكومش، شنو ما عرفت علاش؟ لغرض في نفس يعقوب. projet جاي الوداد ايفوك سبور، وبنهيمه هو مول ال projet، كان في l'OCP وكان الوداد مأهل coupe du monde. بنهيمه اقترح الوداد، ناضوا هما هزوه عطاو المشروع الكامل. الدقديق ديال الحكام من العام اللي فات، اش كتقول لي انا 20 سنتيمتر راه في الحقيقة، او تا كان متقدم على امرابط ب 20 سنتيمتر. العماري جايب لي عادل زراق يعطي الراي ديالو، تا زراق راه حيد لينا بيت، قال لك hors-jeu من corner، حيت النصيري ما بغاش يحول ليه مالين الدار ديالو في التعليم، هو يحقد علينا. عادل زراق المدى الحكم سميتو الحكم اللي لعب لينا الحويضري، رجاوي مقطر، حي السلام في اكادير، والدرب ما كنعرفو فين ساكن، يمنع من لقاءات الوداد. هذاك خويا رجاوي كدير لنا الشطط، كدير لنا الشطط. عرفتي واحد راه غادي الواحد راني ما عارفش انا هو faux compte، وعطاوني صحابو رجاويين شكون هو. غدا غنديك حتى المحكمة غنخليها لكم مفاجاة. والله يا سيدي تنجمع عليكم تعويضات نمشي للحج. باغيين ندفنوا الكره في كازا، نقولها لكم ونعاود نقولها لكم. واي رجاوي كيسبني والله حتى غادي يوقف على هضرتي، نهار غيفهم غيوقف. راك حتى 17 افريقيا لامي، سير شوف اش كاين، وسير سول علاش دخلوا حتى الرؤساء ديالك للحبس، ومنهم بودريقه وسعيد الناصري راه والوداد اكرم راه حزقوا القجع. واللي غيجي يصدعني بالقجع حتى غنقول ليه راه شرشمك حامي الطاسيلي كان منخرط في الوداد كيقول لك تريح الارض. شوف فين كنا حامي الطاسيلي، يقدروا وحدين اخرين شي ناس ما يحملوش السمية ديالو. خويا انا ودادي عندي هذاك، وكون كانت عندي الامكانية ياك نرجعوا الوداد ونعطيه الصفة ونقول ليه سير وقف في ال couloir وتفرج ليا في الحكام. حكام ما لاقين حتى شي واحد كيحتج عليهم من الوداد، يلا هما كيتبندروا الدريب والعسل كيوقفوا يسلموا على الزياش، وانت سير هضر مع الحكام. مديرية التحكيم اللي غتعطيني بلاغ فيه 20 سنتيمتر، شكون المسؤولين فيها؟ البيت ديال دياس اليوم راه بحالو. نتوما هنا ناس ما كتحملوش الواقع، عندكم تعليمات عليا تعفطوا علينا، ولكن حنا اللي غنعفطوا عليكم كاملين في السوشيال ميديا. التحكيم المسؤولين فيه بشعيب الحرش توقف من طرف الكاف، وفيه جيد الغير جيد ما نجحش في الاختبارات البدنية، ونعطيو مسؤول على التحكيم في المغرب. وجيب لي انا قدر دور اللي باقي السيدي جبدوا لينا التصريحات ديال الزمرات اش قال لك راه جيد اللي كيعيط القدر دور. اي اقسم لكم بالرب يا تنفركش لكم. حامي الطاسيلي كان واعر، اللي بغى يتفق معايا، اللي ما بغاش يتفق معايا. الشريبي ادم طريق فاش الناصري ما كنتوش بلات. عزيز عليا نشوف هادشي ديال، حيت الشرايبي ديال بصح راه ما عندوش الوقت يبقى سهران. انت الشرايبي حازق، زيد كتقولوا باغي نغبروا بيضاوه التسير. شو ها الشرايبي مقلي في البول، الشرايبي راه ناعس دابا، الملياردير عنده غدا ما يدير. الشرايبي حازق راه كيدور كينقز على عباد الله. انا اعي ما اقول. تريدون ان تخربوا الوداد وتستعملون المنبطح ايت منا كوسيله. والله ما نسكت عليك وساشجع ناديه الى الممات. اللي بغى كازا يبقى فيها. الوداد اللي وصلتك لهذا الشيء كامل، كون ما الوداد اليوم ما نوصلوش لهذا الشيء بحضور 50 رئيس ديال 50 دولة و50 اتحادية وانفانتينو. خدمتي بالوداد داكشي اللي باغي، الصورة ديالك، خديتي مدرب درتي به carrière ركراكي، demi-finale وقيامه، وليتي باغي تعفط علينا ديبلوم الفلاحة. Non non، tu peux pas فوزي، والله ما تقدر. سعيد كوتشيلا عادل غادي تسطا، سير بعدو منا لك يهضر بحالك. انا ما غنسطاش، انا غنسالي غنقرا على امك سورة الملك، باقي كاع ما نعست. مزيان هاك هادشي. انا اعي ما اقول. معاد كرينوا والبكاي تا شو هاد شنو تخيل ترى مسألة وحدة الليلة ديالك وكيجي يدخل ويسيبورتي يشوف هادشي. بلاتي بلاتي، سفيان غتجيك ان شاء الله. سفيان غتجيك الشكاية، والله تجمعتكم شي 50 ولا 55 واحد، والاغلبيه فيكم صحابكم اللي كيشجعوا معاكم نفس الفرقة، قالوا لي انت عزيز علينا ولد الراضي، ها les comptes ديالو، الله تنحزق امكم كاملين. القجع باعنا ايضا فراتس. انا والله ما نسمح لشي مسؤول في المغرب يعفط على الوداد كما يكون نوعك، ما كنخافوا على حتى شي واحد من حتى شي واحد. جمعوا ريوسكم، الحلول كما قال خويا ياسين، الرئيس يبعد على ال vestiaire، اللاعبين يعرفوا مع في من تيلعبوا، داك التسيب اللي كاين خاصو يتحيد، وهذا دور، هذا دور ديال هذاك المكتب، دوره في اللعابه. مالك مكتب علاش حاطين تما؟ اش كاين؟ اش حاطينكم تما كديروا؟ نتوما في خدمة الوداد والجمهور الوداد، ولا ما كنتوش قادرين على شي سيروا بحالكم. وداك طلال الشاكير، داك فونطوماس، سير ديك الهضرة، سير بعد منا الله يحفظك، راه ما كتعرف لا كره لا والو. انت 5 اخويا رضوان بوجدع، club 5 étoiles. ابراهيم حناوي قول لي راه عنده 3 في الحبس وكيعايرنا حنا في البوفه، والثلاثة ديالو راه بثلاثة تحكموا، حنا الناصر راه باقي ما تحكمش وباغي يلصق لينا هو زعما البوف. التدويره ديالك ودوي كيفاش باعوك انت، راه قلت لك داك النهار بقاش عندك حق الاحتجاج، عزيز من بعد غتشوف الزياد ديال بصح حق عليا، غتقولوا شو عادي راه عنده الحق واخا ودادي كيريبو فك وليدي. يلا سيرو. ثانيا من هذا الموسم فصاعدا ممنوع الزماكريه في الوداد، خاص لعابه حريفيه مغاربة وافارقه عطاشه لا بغيتي تقعد. وداكشي ديال تا بوليفيا راه كاملة دوزت لعاب واحد هو اتشيفيري، لعب ماتش 21 دقيقة مع الالمان في لقاء الافتتاح ديال World Cup ميريكان 94، يلاه بدا داروا ليه السط الحمراء، كان ضرب شي tacle par derrière ما عقلتش شكون، واش كلينسمان ضرب والله ما عقلت. المهم قال ليه السط طلع اتشيفيري، لا نمشيو حنا نجيبو منها 2 اللعابه، وقال لك لا راه offre بانياغوا ب4 المليار، كذاب. وكان ملي كان سعيد الناصري كنت كندخل ال vestiaire، كذاب. نهار دورتها مع 3 اللعابه، بغيتي تعطيهم prime عيط لك سعيد عرعر عليك وعرعر على اللعابه ترجعوا لك الفلوس، سي بركة من الكذوب، كذاب. انت لا تستحق الوداد وحنا غنبقاو ورا الوداد، ولا كنتي انت جاي باش تخرب الوداد فكون هاني انا غنديروا لك واحد 20 سنتيمتر. واحد كاتب لي الناصري مشى دوك النجمات كلهم، لا ده تاريخ مراد الهرقاوي، ما فيه لا حليب لا والو، صافي خالي من الدسم. ممنوع الزماكريه في الوداد، والترجل الطلحاوي ما كيقلب دولة، ما درنا والو. الزماكريه داصرين وباسلين، افارقه والباترونات ديال اللعابه في الفراقي ديالهم. السلام عليكم. غيقول لي بنادم السماسره اللي عنده شي سميه وعنده الدليل، المهم انا ملوح ليا في ميسنجر والله تنحزقوا لك كما يكون نوعه. ما كنعرف حتى شي واحد انا، حيت السماسريه و les agents كلهم بحال بحال، كيعرفوا المصلحة ديالهم. جيبهم. وانا راه ما نديرش شي واحد صاحبي ما كيسبقش مصلحة الوداد. une fois نعرفك كتسبق مصلحتك على الوداد ندير لك كما يكون نوعك. واحد كاتب لي البوفه اللي كتجيب العصبه، العصبة كيجيبها هذا رامي، ها هو شتي هادي والله ما تقدر عليها. ها هي جا الجيش من وراك ولاعبين finale. هادشي ما عندنا ما نديرو بالزماكريه والو. سير جيب الافارقة صحاح، سير جيب لعابه كاينين، سير جيب اللعابه اللي باينين في فراقيهم des patrons وتشري، ماشي تسنى fin contrat. جوج، سير بعد من ال vestiaire، عطينا اتساع. راه اقسم لك بالرب كون كنت منخرط الا دخلتي غندير يدين والرجلين غتلقاني في الكورة. سير الرئيس بعد منا نحيح عليك. واحد قال لي شعيب الادريسي قراعيتي احسنتني. شو دابا وانتما شوفوا على رجاله ولينا، شي حاضي حجبانك، شي حاضي قرعتي، شي نيري. كيفاش كديروا في ديوركم نتوما؟ واش كتمشي مع امك الحمام باقي وغير ياك؟ هرقاوه. جيب لعابه صحاح وسير بعد على tutti frutti الزماكريه، كلشي tutti frutti. المغرب خاصك تكون فيك اللعب ديال التمكريب. امين بالحاج الصرغيني معروف، علاش باغي الدليل؟ اري لي الدليل. يوم اللي نجبدو حنا شي واحد بسميتو يدينا للمحكمة غتجي تتبعني نتايا. لوح لي انت، كتب لوح لي الدليل في ال privé ونفرجك. ها نتوما باغيين بنادم يقول لكم السميات وملي المشاكل دير تاعه. ها ما كتمرقوش اصاحبي، والله ما كتمرقو بالرب. روح لي الدليل ونفرجك فيه. طز ودوي انت. فرا بلاتي انت عندك الدليل ياك، دوي اونلي ايصفار. كت éviter تدوي على زي، غندوي على اختك، ندوي على اختك غندوي عليها. يلا سير. اي حاجة خاصها الدليل، باش حتى ملي كتوقف كتقول لبنادم الدليل، حتى لا بغى يدعيك كيرجع كيخاف على راسو، حيت غادي تهرس ليه مارشيات اخرين ولا نتوما تزيدون العافية وتبقى تتفرج. امين بالحاج ملي غنسالي غندخل اخويا وريني. مرحبا مرحبا خويا امين، ها اليوم نفرجك. اما الهضرة بحال هكا بدون دليل ياك، ونزيدك ايوا شكون المسؤول الا كانوا السماسره كيتحكموا في الفرقة؟ انا لا، مسؤول هو الرئيس مروان CHL. دوي على الزياج، دوي عليه حتى ما خدامش عند امك. انا واش مسطين نتوما في ال social media ولا شنو؟ انت جالس في داركم مكسل ونجبد لك انا اسماء ما عندي. انا راه كندوي على الناس، عندي دليل اللي كندوي عليهم. عندي اسماعيل والكعكع راجل امك انا. يلا زيد عزيز علي اصاحبي بنادم النفس جبد ليه موت وكيبقى هو شميس. سير الرئيس بعد على داك ال vestiaire. خويا وداد اخبار يغرقوك ياك ويرجعوا من اللور، وكا حتى هو فيه الهضرة. انا راه قصحت الهضرة في شي مواضيع، عارف اش كنقول وعارف كيفاش ندافع على راسي. mais هنا لا بغيتي تجبد السمية وتقول لي انت درتي، خاصك دليل. باغي نصيفطونا ولا مريض نتايا ودوي. وانت امين بالحاج لا كنتي ودادي ماشي راجل نتايا. هو انت كتقول كاين، كتب جبد ولوح. تلا وندوي عليك انا تسير. ياسين DRR دوي على الزياش، دوي على اختك. حيت انا كنجاوبكم حيت عارفكم ماشي مشجعين ديال الوداد. شي وداد يقول لي نقول اجي ندوي على الزياش، mais تجي حتى فرقه اخرى تبغي زعما انا تصيدني باش انا نطلع النجوم ديال الفرقة ديالي نضرب فيهم ونسال العام وادي. لا صاحبي انا باقي معاك 13 ولا 14 ماتش. سيروا صاحبي سيروا. هذا ولد الراضي راه دار عقل هنا وعقل هنا وعقل هنا وعقل هنا وجوج هنا. حتى الوافي راه كاع ما خاصو يلعب. والخوت احسن خطه تلعب بها الوداد ياك راه هي هذه. هانتوما هرقاوه، ملي كتبغي تحلل هرقاوه فالطابلو خاصك tracer. كيبان لكم الخوت هاد الخطوط ياك، c'est ça. هادو الخوت، هذا هنا، هذا هو la profondeur ديال الملعب، عمق الملعب. هادو les couloirs. علاش ديما كنادي ب 4 4 2؟ 4 4 2 عندك كتحط بحال هكا مثلا، هادي في الحالة dispositif الاول، même que في الحالة الدفاعية bien sûr كترجع ديما ال profondeur، ولكن هنا كتحط في ال départ مثلا. علاش انا كنفضل كولد الراضي؟ عادي جدا. يوسف يوسف سير صوب سنانك الشيباني، ما جايش نخطب اختك. انا عاجبيني سناني فحال هكا، اختك ما جايش انا نخطبها. 4 4 2 عندك 60% من اللاعبين ديال وسط الملعب من غير الحارس، عندك 60% ديال اللاعبين كيتواجدوا في عمق الملعب. يعني دائما فقدتي الكره هنا كاين قراب، كيبقاو جوج ديال اللعابه في les couloirs، l'aile ولا les ailes في 4 4 2. Non, ce sont مثلا هنا كنقولوا l'inter droit ولا l'inter ça va تقدر. المهم لعابه ديال الوسط دائما كاين ال rempli، كاين عندك ستة اللعابه هنا ديما هذا protégé. هنايا كيبقى الاختلاف ديال ملي كتمشي كره مثلا هنا pression كنطلع، وصلنا باش نديرو ال bloc راه كنوقفو هكا 4 4 2. يا الله وتقنا لا داز واحد بالرب. انت راه ما عنديش انا les ailes في الواك. علاش كتلعب لي الواك؟ علاش كتلعب لي انايا ب les ailes؟ الوداد ما عندهاش les ailes valables دابا. كيضحكوا. سير لا غنبقى نحلل بحال هكا حتى نمرضكم، حتى نوصل لواحد المستوى رائع. واحد كاتب لي امجن tactique، واخا مرحبا. دابا هادي 4 4 2 ملي كتبغي ترجع compact مثلا bloc كتوقف بحال هكا الهرقاوي. اذا خطه ديال 4 4 2 خديتي كره حتى ال relance l'attaque كتكون ساهله، عندك اللعابه بزاف في جميع les zones. نرجعوا لل départ. امجنون tactique عروبيه الوسخ اللي ولا في المغرب. عمق الملعب هي اقرب مسافة للمرمى ديال الخصم ولا ديالك. les couloirs الا جا هنا لعاب وانت arrière وقلبك بوحدك مع واحد مع واحد ياك سير علق الصباط. انا هنا في ال bloc ملي كيمشي كتوصل la balle مثلا هنا راه عندك ما ترجع، عندك انت كتلعب ليا بامرابط، امرابط غيدير لك ال pression. ها المهم هو هنا خاصك تكون القوة. هنايا كيطلعوا les défenseurs، طلع كتطلع تلعب زعما حي ديال الزرقين، كتطلع تلعب البالون انت طالع، ايوا راه كتولي عندك كارثة عظمى. هنا les triangles دير les appels les une-deux. وهنا المنطقة ملي كتلعب عند الخصم كتولي منطقة ديال الابتكار، شي حاجة كدير شي création. علاش اصاحبي هكا كيتراساو؟ مازال ان شاء الله هادشي غيولي بحال هكا وزويون، غتزيد des modifications parce que خاصني نتراسي حتى مثلا la zone de la préparation الثانية وثالثه finition. Alors كاينه préparation مون كتكون développement اللي كطور اللعب، وكيكون finition. Ce sont 3 zones اللي كتلعب فيهم ال football. C'est ça. الناصي علاش كيجلس؟ الناصي علاش كيجلس؟ لا ماشي 12 اخويا، هما 10 2 4 6 8 10. هادو les deux attaquants اللي درت. مازال ان شاء الله غادي نتمتعوا جميعا ان شاء الله، ومخلي لكم حتى واحد المفاجاة ان شاء الله. هاد كاتب لي مستشفى الامراض العقليه. تا شو هاد ولاد الشيخات، وحق الله العظيم الا مواتهم شيخات. والله والله شوف معاد الباز مول ماكينة الصابون، راه صوتك ما مسموعش، مسموع بدليل على انك داخل كت supporter تشوف هادشي. لعابه ديال الواك، مدرب ديال الواك، لا والله ما صعيبه، بالعكس راه اظهره ايضا، وراه غادي تبقاو مبروتيجين في 4 4 2. راه عندك مشكل ديال توازن في الوداد، ما كتدخلش تشكيله متوازنه والمسافات بعاد. واش كتفرج ليا قبيلة في PSG والبايرن؟ تفرج كيفاش بنادم مقاربين، المسافات قراب. راه الوداد ما فيهاش توازنات، وعباد الله خاص التوازن في الفرقة. شحال المعدل ديال السن ديال الوداد؟ شحال؟ واحد هشام ايتمنى باش تعرفوا، وكاتب لي صافي الرجاويين عرقوك باش تعرفوا تا هو رجاوي. لا راه ال projecteur الحمار. سير غسل حالتك. غاسل انا اخويا. ناري واش ليا دابا بنادم. وو وو وو. ناصر ما خصوش يريح، هو المدرب. ها يا الجبهة اخويا، مالك اخويا عصام؟ ما جاي نخطب اختك انا. راه كديروا دليل على انكم ماشي رجاله، كتبقاو حاضين هذا قرا هذا عجبان هذا. انا ما جايش نخطب اختكم انا، خواتاتكم. الحل حتى الرئيس توا ما تبقاش تدخل في التشكيلة صاحبي. نجيك من الاخر دابا. يلا وحده حتى هي هبه قالت لك دخل دوي لينا على سيرها هبه ترقدي، اش باقا مفايقه كنتي؟ سيروا جيبوا لينا العطاشه بوزطوك فيك ريحه الصنان. انا جات شماتني اختك. شي الكلاب اللي عايشين معاهم حنا في المغرب قسما بالله، وتكون شخصيتك ضعيفة ياك قسما بالله تيهربوا لك. حرد ليا الهرقاوه، هرقاوه حردهم. زيدوا زيدوا. تا فين حنا وفين PSG؟ الهروي، الهروي وبوك. تنرى الوداد عندي احسن من PSG ديالك. لا خويا والله تا 4 4 2 تا ساهله. المهم بوحمرون لما كتشوفوا انا بوحدي واش دايرين، وهنا راه تعيقوا، هنا راه تعيقوا، راه انهم كينبروا باش يريبوا الوداد. الوداديين اللي كيقولوا الوداديين راه تهرس، لا ماشي الوداديين اللي هرسوا الوداد، حدي من les faux comptes اللي انت باغي تعجبهم باش يرضاو عليك، هما اللي باغيين يهرسوا الوداد. وإلا خليتي الوداد بوحدو وما حضرتيش وما شجعتيش، فانت اللي كتساهم ان هادو يهرسوا الوداد. شوف اخوك عادل كيدخلوا دولة، ولكن راه يضرب يدو مع الحيط بحال هكا يهرسها، والله تتهرس ليه نبردهم لك. هرزيده حسين اويسي ارسموك، سير صاحبي راه صدعتي الجيران، ساكن بوحدي في دار انا الحمد لله، الجيران بعاد ماشي بحالك انا مشارك طواليت. سير ما قالش عند امك انا exactement. كيدخل الوافي باش سير وايت منا ماشي défenseur، هذاك نسخه مصغرة من كروز، هذاك الضغط ما صبرش على الضغط مع مراكش كيتفتف. سير الوافي، انت الوافي، انت خريج المدرسة الايطالية، راه حول مرة اخرى كنقولها، راه ملي لعبوا في حالك في الطاليان راه حول الطاليان ما نطفراش وحق الرب، حيت انا عندي انت في حالك الوافي ما ندير فيك، ها نعطيك البارو الاول تبان ليا كتهز رجلك بزاف باش ت contrôler كره، غنقول لك صاحبي حط هذاك الصباط ودور. défenseur راه كي contrôler كره باش يربح الوقت، ما كيتسناش ترى ن contrôler ها في فخدي ما عرفتش كتبدا تقفقف. لعاب ناقص الوافي، امرابط طريح الارض، وكاين شي ماتشات ما يدخلش هذاك امرابط، خصنا la vivacité، خصنا الصغار. هذاك كوليبالي سيرو ترينيو به راه كي pression مزيان، وانت لا بغيتي والله تلعب ب 4 4 2 مع الهنوره تضحك، و 4 4 2 تلعب بزياش ما يتقعد. تشكيله خويا خالد. انا بن عبيد الله كون كان شي يقول وإذا غزداو داك التقفقيف عمر الشافعي. الدراري كتبوا لي الجول الثالث ديال les jeunes اتليتيك. شو دابا المشجعين ديال الجيش هما ما كتجبدهمش ياك؟ راك عزيزه اختي عادل. اتليتيك ايس فار. دابا انت راجل قد هكا وكيقول لك اختي وكيقول لك ما كتحترموناش، ما غنحترمكمش العاود. سير عمر ال terrain اصاحبي، سير سير سير. بنادم كيحترم ça marche وكتجي وانا اختي عادل اتليتيك ايس فار. دابا انت كتمثل الجمهور ديال les FAR، راه تحترمني نحترمك، ما تحترمنيش راه ما نحترمكش. وبزاف عليك الواك والله ما توصلها وحق الله العظيم. انا ما كتخلصش عليا الدولة، ما كتعطينيش الدولة ميزانية. يلا سيروا اصاحبي، انا بضيع يا وديع. اقصداو الشافعي الدري الاخر نقول الثالث، انتوما نوضوا تهزوا سيروا تخدموا شوية. وبينوا البنادم راه خاصكم نتوما تحبسوا un certain temps. كتشوفوا في هذاك القزيمه تما ديال بن عبيد كيدير هذاك الشيء وكتفرجوا. يوسف الرجويين بعدو من السيد راكم عرقتوه مرتوه. عرفتي هاد مرتوه الخوت والله تهرقاوي بالرب. ولاد الدوار، واخا ولاد الدوار العروبية خوتي، لا ولاد الدوار هرقاوه مرتوه. تسير معرقين الدوار ثلاثة، ها وحده، ها جوج، ها ثلاثة. تسير تعرقني نتايا يا ولد الهرقاوي والله ما نعقل عليك. المدرب ضعيف وليد ايت منا، ال dispositif ضعيف وزدتي تتا كتدخل فيه ومنبطح جتي لينا. mais كلنا وراء الوداد الى جماهير الوداد العزيزة وقت ال reprise هذا. بلاتي سمحوا لي اخوتي، هذا وقت ال reprise. الدراري رجع، نرجعوا الدراري، ما سوقناش حنا في اللعابه والرئيس، حنا كجمهور رجعوا متطلبين، رجعوا يد وحده، رجعوا نحترموا بعضياتنا في ال social media. واللي كتب شي موضوع ندخلوا نتناقشوا معاه بالاداب. ما نطاولوش عليه، سمعتي؟ ونرجعوا نكونوا متطلبين، ونرجعوا اللي بان فيه la faute في الوداد الشح. وانا انادي الجميع، اي مسير، اي سمسار، اي عندك شي لعاب، عندك دليل قدك لوحوا ليا نشوفو، ولا ما جبدتوش انا عرفني راه انا مغمس. والله ما نعقل لك على واحد بالرب. 4 سنين بلا لقب لا يوصلنا لها، وطرات سنيتي 40 عام وهديتك انا البطولة، عطيتك وقفتي في مديونه وكتقول لعبيه راج لعبيه لا لعبيه وداد البطولة رجاويه. جاي انا والوالد من مراكش ضربنا لك مراكش في 88. شوف ما كتجبد ناس، ما كتجبد حتى واحد، كيدخلوا يعايروك. اتليتيك ايس فار راسك عامر تبارك الله. سير هاد الهضرة قولها لامك، يلاه قبيلة عايرتيني. نتوما الكلاب اللي ما كنحملش، انا راه كنبغي شخص شريف خصم، اما تجي تكلب ليا نتقب امك. اناس ميلانو طالق live في السطح الله يحسن العوان. جي انت تسكن انت والوالدة ديالك وداركم كاملين فابور، عندي 3 étages خاويين. الحارس عنده potentiel oui كي جاك لا ميرات. غنخلي لك حتى خويا الراي لا ميرات وباكاسو. انا دابا غندافع على لا ميرات من واحد c'est السباب بن هاشم اللي جلسهم كانوا جايين مزيان، دار لهم ال manque de compétition. Le manque de compétition مشكل كبير. حتى واحد ياسين DRR تقول دوي على زياش، دوي على زياش، دوي عليه انت صاحبي راه ما خدامش عندك انايا. دوي على اللعابه ديال فرقتك ماشي وداد يا صاحبي، ما تجيش تدخل فينا حنا هنا. تفرجت اخويا عبد الملك مانشن VS باري، الكره ديال بصح كنتفرجوا في الهتاتيكا في المغرب كامل. قسما بالله انا كنت président ديال شي فرقه والله ما نفوت لشي لعاب 60 مليون في العام ونشرط عليه نقول له خاصك تلعب ليا 30 ماتش، نقص من 30 ماتش نقص لك من العاقه 300 400 800. اش كيديروا في المغرب؟ الحارس سميتو الوادي، شكرا الوادي الشافعي. اغزداو تهز ليا لامي. نوضوا تقعدوا تخدموا، بركة من التقفقيف، تيقوا في ريوسكم وسير زيدوا la séance. نتوما مالكم كتسالي la séance كتمشيو للدار؟ واس الدراري موساندا وعزمي والداودي كان كيدير ليهم الله يرحمهم كوار prime ديال l'entraînement 200 درهم، كيحطوها كاملة وكيلعبوا les tirs والبينالتيات. برافو خويا اسامة كابوري، بيار ما كيخدمش باينة من الفورما. حمزة نصر، لاميرات كان مزيان ضد الكوكب. لا اظن خويا، لا لاميرات خصو يرجع، لاميرات خصو يغطي لك هذا القنت كله. كنلعب في la droite ياك، من هنا هذا كامل ياك، هذاك ما نعرفش، ما نعرف، نعرفك انت c'est ça لاميرات باش نقسم انا وباكاسو، mais نخلي واحد كيجري وانا كنوقف لا. والله ينصر الوداد والله يبعد عنا المكاريب من جميع المسؤولين، رئيس الجامعة، رئيس العصبة، رؤساء ومدراء مديرية التحكيم. أنا هنا ضدكم، نطالب بالنزاهة والشفافية والمنافسة الشريفة. واللي غيجي يتنقز عليا حتى غنقول ليه البطولة راه منافسين عليها كاملين، راه عندي 22 أنا. الشي الله يصفر، سعداتك حماقيتي وهنيتي. ما كنكتبش هذاك المستوى اللي علماتك امك انا. سير لل terrain، سير لل terrain، سير تقطع وتفرج، سير ما يخلصش عليك général، سير خلص بوحدك، نسميك واعر، سير انت بالضبط. سيروا ترينيو لعابه ديال الواك الشباب كاملين، تهزوا. لا ميرات نهار يقسم ال terrain كما يجب، وباكاسو والله ما نلقاو المشاكل. وبيار سير اصاحبي تخدم من داك التبرهيش، ما جينش انا تيتينيني باش تغلاط لينا انت ويعلمك انت وبوشواري. دابا ان شاء الله دوك الزماكري ممنوع في الواك. عجباتني اخويا ديك اللي كتبتي لي سول باباك بن سليمان وحسني بن سليمان، راه يديو لي ال live ديالي ويقول لي ما دار باه بحال ولدي. هرقاوة قسما بالله، ولكن انا لكم بالمرصاد. ايضا تحكيم اجنبي مطلوب في المغرب. شفنا الماتش ديال الاهلي وبيراميدز، حكم الماني، يا سلام. حنا ادردور افرفور اهرهور، داك بوسليم كيدير وديك الشرطات، ولا لياقه بدنية، لا زين، لا شفافية، لا رجوله، لا عرق. داك الحويضري اقسم لك بالرب شي داك الشيء اللي كدير معانا ياك الله يخرجو لك في حياتك، وان شاء الله قريبا نسمع طرات لك شي مصيبة باش يبرد لي خاطري. فك انت وادردور اي حكم تطاول على الوداد وحيد لنا ديالنا. الى جماهير الوداد ما تخليوش الوداد بوحدو، انا ما كندويك لا رئيس لا لعابه. الى جماهير الوداد، الوداد كيتسالكم بزاف وتنتوما كتسالوا اللعابه بزاف. ها هو داك ياسين DRR دابا قلب ادوي على امرابط، ما خدامش عند امك انا، زيد راه عارفك انا الفرقة اللي كتشجع، ما خدامش عند امك انا باش دير لي ال télécommande. سير دوي انت على فرقتك، انا الا بغيت ندوي على اللعابه ديال فرقتي غنعرف كيفاش ندوي ونحافظ لهم على ال moral حتى تسالي المنافسات. داكشي ديال التهراس اللي كنتو كديروا لينا. وتفكر السي الدباغ ما كتمركش حتى داير رجال من البيلوطه، انت راجل انت، والله تنعذبك نهار جي لبن جلونه وليدات الدباغ، غنعذبك بالحق وغنقول لك اش كدير. وداير جاي من البيلوطه كيهرس في الواك ويعرف عباد الله، والله ما راجل، والله ما راجل انت الدباغ، وانت العسل والله ما راجل، والدريب والله ما راجل، وايت منا والله ما راجل، واي واحد في هذاك المكتب ديال الوداد والله ما راجل. كتشوفوا التهراس وساكتين، لا كنتو كتخافوا من القجع صوخر اخويا، عطيو بلايصكم الناس ما كتخاف لا من القجع لا والو. غيجي يدوي معايا القجع ونقول صاحبي احترم الواك، عضو مؤسس حنا في الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، راه التاريخ كاين، مالك غتخرج فينا عينك؟ ما تخرجش فينا عينك، انت عندك ديبلوم ديال الفلاحة. واحد كاتب لي العلالي تا هو، اش بغيتي العلالي يدير؟ شكون العلالي بعدا، واش رضوان ولا ولدو؟ واحد آل ياسر بكي بكي، ما كنبكيش انا الهرقاوي، بنت لك كنبكي انا ولا؟ ايوا الهرواه آل ياسر تا هو بنو مرة، سيروا يا هرقاوه، كنبكيش انا، ودادي حار عليك ما ندي والو نزنطق. الزمامره، داك الزمامره ديال الهرقاوي ماشي خونا. ديربي في عيد ميلادكم ما فكراتك في والو. خسرت ب 3-0، انا شحطتك ب 3-0، مشيتي درتي ال réserve ديك الساعه، باقي ما عندكش التلفازه في الدوار انت. وكون كنتي واعر دوي على فرقتك. ايتمنى مول ال compte ما راجلش، لقيتيني مع اختك واقيلا ياك؟ لا، راه انت اللي داير هاد ال faux compte اللي لقيتي ناس اخرين مع اختك. خويا حمزة شكري، فين كنا وفين ولينا؟ خويا سعد، خويا حمزه، وقت الصبر مع الواك، اما président ولا لعابه ما نصبروا على حتى واحد. mais انا كنصحكم بالواك، ما تخليوش الواك امانه. الوداد نتلاقاو كاملين ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله في ال terrain. وانا مرة اخرى، هاد الناس كل التي كتطاول عليا هنا، انا خصيمكم يوم القيامة امام الله، ونوعدكم والمخير فيكم اللي نسميه راجل وحر، ملي نتلاقاو في شي بلاصة جي يقول لي داك الشيء في وجهي. سعد يونغ الزماره مسطي مسطيه يمك. الحمد لله بعقلي. انا غادي نسالي دابا ال live وغندوز ندور عليكم واحد واحد يا هرقاوه. ça marche الخوت، سمحوا لي الا طولت عليكم. غادي نتلاقاو عاوتاني شي live، ça marche. وكيف ما كنعاود هنا، واخر حاجة ملي قال عقلية شو واحد تو اونلي اي صفار، عقلية ديال الجزائر مؤامرة ومستهدفين وداك الهبال ديال الفنيد. هرقاوه هرقاوه وليدها من هاد الصفحة اي صفار 1958، والله تا هرقاوه. واحد كاتب لي طحتي من عينينا، واش انا واخد ما فهمتش انا شنو عينيني. ترى الناس هادو شو الحب. المهدي فايز رجاوي واحبك في الله، سير الله يرحم لك الوالدين، حنا منافسه، سير الله يحفظك. عصام النور، لا تا وليدي نوريك مقروص، امك اللي مقروصه انا ما مقروص. واحد كاتب لي هذاك اي صفار عاوتاني، والله تا حماق. شوف خويا اونلي اي صفار، ما كنجبدش الجيش انا، ولا بغيت نهضر على الجيش في المنافسة غندوي عليه. كره هادي دوي مع هذاك اللي كيسبنا. الجيش راه فرقه ديال الكره، نهار تجي المنافسة راه غندويو عليكم، ما غاتجيش تقول لي لا ما تدويش على هادي. شكون نتوما اصاحبي؟ الله يهديكم اصاحبي، احترموا عباد الله، راه كره هادي، راه ما غتخرجش فيا الغولة. راه قلت لك المخير اي فرقه في المغرب تجيب احسن مؤثر ديالها واجي وتجمعوا كاملين واجي. التاريخ ماشي هضره في الريح. ووليدي ترى لقيت ورقات ديال 2002 قسما بالرب، 2001 2002، هذه مع سوناكوس، هذه كانت في كأس الكؤوس الإفريقية، هذه مع شباب المسيرة 2001 2002، هذه اليونس كلوب حتى هي في كأس الكؤوس 2001 2002. عروبيه كيجيو باقي يلاه عرفوا كره هرقاوه. هذه مع النادي المكناسي. عصام النور، هذيك تخبع، راه اختك اللي كتخبع، وملي قلتي تخبع يعني كنت توتي فروسي، سير قابل امك واختك. عصام النور ما تبقاش قابلني انا. هذه مع الفتح 1-0، هذه je pense ديال كاس العرش كان ضربها بوجعره. 1-0. لا لا لا، هذه بطوله، هذه groupe، بطوله ماشي coupe du trône. اذا تاريخه، وعندي شي وراق قدام وكيجيو هرقاوه. مروان رزقي حتى سير تنعس، انا جالس عند امك. ولا رضا غزالي، ها انت وليتي تغني بلال تبدا في امك، يلا زيدو هو صاحبي. المهم بو حمرون نخليكم دابا، تهلاو ليا في راسكم، الله يحفظكم. واحد قال لي غتغبر في الحبس بحال الهجهوج، الله يفرج على الهجهوج. واي واحد كيضحك على بنادم في الحبس ياك والله ما راجل. وكتاكدوا من هادشي ديالكم انكم والله ما رجاو، والله ما رجال بالله. ملي كتمناو لبنادم الحبس وكتشفاو في واحد في الحبس وعنده وليد، خويا رضا الله يفرج عليك، راك هنا. سير صاحبي عالجوا ريوسكم، سيروا الاطباء نفسانيين قسما بالرب. ومازال ان شاء الله ملي نعاودوا نوضوا ليكم ياك كلكم غندخلكم الغيران. يلا سير ديك اللي كتب لي راك عزيز وكنضحكوا معاك، سير ضحك مع امك، ما تضحكش معايا. انا حر، ما تعايرنيش، تعايرني في وجهي نضلق امك. هشام ايتمنى سير تنعس. الراندو الراندو يمك faux compte. يلا سير لما تاع بوك بو حمرون بوزطوك، شربتي دواك اليوم؟ يلا وجداتو لي اختك. خويا مقطع، انا قطعت. حاضرين ان شاء الله غدا. تهلاو ليا في ريوسكم وما تخافوش على ولد الراضي. وكاتب لي والله تتسطى، والله تنسطيكم نتوما. انا راه نتحداكم المخير، جيو كتبوا لي ب des comptes ديالكم مثلا نقرمر امك. اتليتيك ايسفار كاتب لي شنو مؤبد؟ كيفاش كاتبه؟ كاتب الهمزة فوق الالف. مؤبد، الهمزة كتكتب فوق الواو، واو الهرقاويه. يلا سيروا تقراو مؤبد مؤبد. انا مطلق اختك. يلا دور الادريسي. اسمع سامي، ماشي من الاخلاق تسب الناس والديها، سي تتداف امك. ماشي من الاخلاق تجي الناس تسبني انا هنايا وداف امك. ماشي سبان، ماشي سبان. نفس الفنيد غادي يخرج عليك. هذا مازال كيكتب وكي جاي واحد كاتب لي قبيلة ما تجبدش الجيش، دوي مع هذا مشجع ديال الجيش. ما كنتقرقبش اخويا انا، الحمد لله. الا كانت امك واختك كيجيبوا القرقوبي للدار، والله حنا والله ما عمرنا شناه. مزيان لكم هادشي، ازمط ومازال غادي نزمطكم كاملين من الطرف. وانا قسما بالرب نخسر تربح الوداد ما غتقدرش تطلعها عليا. واحد كاتب لي الراش فيديوس ضارب deux points، و deux points كاتبه بالميم في الاخر deux points. تشوف مع من اونلي ايسفار. نقص من الفانيد، سيرت الفانيد كتشربوا بوك اختك. زيد واحد صهيب نختم بكم انا. صهيب بلاتي بلاتي، ولاد هرقاوه. فلتي، ولكن انا غندخل عندك من بعد. الخوت هرقاوه ضربوهم عليا. راش فيديوس هاك كتحلف بالله والله تا شارب. انا نعطيك واحد التكنيك باش تعرف بنادم واش مقرقب ولا شام. كتقولي دير يدك بحال هكا، الا بدات كترعد عرفوا دير ها. كنتقرقبوش الحمد لله، وما كنكموش الخرداله. صهيب خوختو لا الخرداله انا نخردل امك. واحد دوك الزمامره الهرقاوي ماشي خونا، كدير في راسك الضحك، لا فرقه زينة لا جمهور، كلكم كيف كيف. تا راه واعرين عليك، حنا ورينا تا وجهك، ورينا وجهك. ما تبقاش تكتب ورا page، كون واعر ودير شي فيديو. عرفتي كي غنلقاوك انت بحال الجحش. واحد بلاتي تا بلاتي نعاود تا والله تندوزكم كاملين انا. بلاتي نشوف، خليني نشوف هرقاوه. شو واحد ديال الاتليتيك هاي صفار اش ولا كيكتب ليا دابا. قربتي تسالي وليدي، تسنى واحد العام ولا عامين والله تتسالي. ولكن جماهير الوداد غنوصيكم واحد الوصية، عقلوا على هادشي كامل. نهار اي فرقه في المغرب، اي فرقه، واحد كاتب ليا والله تا كترعد فين تا هو بنادم باغي يحطك بالصح كتقرقب. الله يستر. الى جماهير الوداد هادشي كله ما تنساوش، انا ما ناسيهش. اي فرقه نهار تراجع اللور وتغرق ما تبقاو تساندو حتى واحد، ما تبقاو تقولوا حتى شي واحد لا كون رجعت هاد الفرقة كتنافس معانا. كلهم رعاوين وكلهم كيضحكوا علينا وكلهم كيعايرونا. اذا ما تبقاو ما تبقى تساند حتى فرقه. اللي غرق في ال deuxième série واللي رجع للمرتبه الثامنة والسابعه ياك. صهيب او اش غنجي نوقف عليك انت، انايا كنعرفك فين كاين، وجد لي راسك. صهيب او اش ملي غنوقف عليك غنبول عليك، عقل عليها مزيان. الى جماهير الوداد هادشي التحكم كامل عقلوا عليه مزيان. نهار ان شاء الله الدور الايام كدور وبنادم تحزق عليه الدبانه مرة اخرى، ما تبقاو تساندو حتى شي فرقه، ساندو هاد اللوغ. ها هو انت ايصفار عاوتاني، واش بصح الزوجة ديالك هربات عليك في الطاليان؟ شوف ها شو ولد حسني بن سليمان، شوف. ووليدي صهيب، راه نجاوبك انا ونجاوبك ونجاوبك، راه غنوقف عليك انا صهيب او اش، وانت tutti frutti كنعرفك، غتخلع غتهرب. وكونكت ابو عبيده الميكروب، ابو عبيده راه راجل ومات راجل، ماشي بحالك انت داير faux compte. المهم مازال غندوزكم الصراط واحد واحد، هادو اللي كطاولوا عليا مازال ان شاء الله. كاكا ميلانو، انا ماشي بحال امك ندير هذاك الشيء، كنعرف الوداد انايا ومعمرني باقي نساند شي فرقه ولا نقول بنادم كان غارق ما كيعرفوش صافي مشى، كنساندوه وكنقولوا خاص هاد الفرقة ترجع. نهار رجعت هاد الفرقة ولاو كيسبوا فينا. انا معاك ولدي، والله عمرك لا طفرتيه بالله. اونلي ايس فار 2 points ولا لا، داكشي كتاخدو اختك في عين عوده. حنا ما كنديروش داكشي الحمد لله، حنا كنصليو لله سبحانه وتعالى، ولا درنا شي حاجة قبل. كاكا ميلانو عندك 47 عام وداير الضحك في راسك، ما جيش نخطب اختك اخويا، اسمح لي. بو حمرون تهلاو ليا في راسكم، تصبحوا على خير، غدا نتلاقاو في ال terrain. غادي نجي عندك واخا تكون فسله، انت مالك العود، راه انت اللي ما تقدرش تجي عندي، نجي عندك حتى لداركم انا نصوني عليك فسله، عندك تكون غلط. ريح اي صفار، غنساند امي، عقل عليا مزيان، عقل عليا مزيان اش غيوقع من بعد، غترجع حتى ليامك. بوزطوك بعد من البلية، ما جايش نخطب اختك انا ما مبليش الحمد لله. ان شاء الله لا نجاوب المسخين اخويا ودادي، وداد family، خليني مع هرقاوه. كتشوف بنادم كتحترمو كيجي يطاول عليك، انا طاول عليا طن امك. تهلاو ليا في ريوسكم وسمحوا لي. صهيب نجي عندك تلسلانه او اش، نجي عندك فحال العروسة انا وغنردك فحال العروسة انا وياك tête à tête في الراس الا عندك شي دراع. يلا سير. لا غادي نمشي باش نوجد راسي نجي عندك وليد صهيب اتوتو، نجي عندك تلسلانه. جي صيفط لي ال localisation في ماسنجر. esthétique شو راه باش يكتب athlétique، esthétique اي صفار. جيب معايا اختي ضروري. شوف عندي واحد في les FAR مشجع كيدير فيديوهات صاحبي وعزيز عليا، ما غنقولش لك سميتو، محترم وكيحترم الوداد. انا غادي ندوز عندك ال privé دابا، عطيني النمرة وليد صهيب، غنجي نصرفقك وسط سلانه. سولو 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 عليا انا اللي داخل كتعاير فيا اي صفار اي ستيك. دابا نشوفك، مازال نشوفك غاش فيديوس، والله ما تقدم من طاكسي، راه انت اللي ما تقدرش دير faux compte وكتهضر معايا. يلا تهلاو، غنمشي نتكا وليدي esthétique اي صفار، وداكشي كامل ديال التقرقيب وكلشي جمعتو. وجد ليا انت راسك، راج فيديو راه فيك السكر، ما فيا لا سكر لا عسل السكر، كنديروا الهرقاوه بحالكم. تهلاو ليا في ريوسكم. بوحمرون الزين مرضي الوالدين، خليوني مع هاد هرقاوه. انا غادي ندوز عندك دابا صهيب، ما تبلوكينيش النمرة، انت ماشي عروسه، انا لوح ليا ال localisation، ما تعطينيش نمرتك، ما باغيش نخطبك ولا نخطب اختك، انا باغي نصرفقك على داكشي اللي كتبتي وغنصرفقك. بوحمرون تحية احترام وتقدير فقط لبوحمرون، ما كاين الوداد والوداد والوداد، عاش الوداد، سولو فائزون. تهلاو الرجال، تهلاو وما تهلاوش هرقاوه. ادريسي سامي مهرجه يمك، السلام عليكم.